شوفوا بعينيكم الدراري، يلا كان قال ميات كدا وصية وحط الفيديو والروينه. ودابا اتمنى من الجميع يسامحني. بلاتي نشوفوا هذا اش كيقول هذا الحمار، هذا شنو كيقول الدراري. هذا راه حمار الصاحبي باغي يطلع البساس مع هو يقول براس مع. عليكم الناس الكل، معكم مليكوس. انا راني حي وما متش. الله. عملت اشاعة. انا حي. ها هو يلا كيقول لكم انا حي. اخويا شكون غيتيقك الصاحبي؟ سير في حالك. العاني باش نعمل ال buzz ونعمل المشاهدات ونزيد نتعرف. انت عندك شي buzz؟ انت شكون كيعرفك الصاحبي؟ اكثر يعني في تونس وفي المغرب العربي. اليوم حاب نعتذر للناس الكل على الاشاعة اللي عملتها بعد ما عرفت مع برشا من الناس كلموني وفسروا لي انه اللعب بالموت ما يجيش. وانا وهادي راه ديال بصح ما يجيش، انت قلتيها فمك. قررت اني نعتذر لكم الناس الكل ونقول لكم سامحوني، للاسف راني غلطت. انت شكون يسامحك؟ انت دايما كتكتب على الدراري دايما. خويا مالك الصاحب على هاد الكذوب هذا كامل؟ خويا صافي، الا كنتي تشحن على الناس، الا كنتي تشحن الناس شوبي ليهم، ما كنتيش تشوبي ما تشوبيش ليهم. وما تكذبش السهم، ما تكذبش. علي عمر ديك النهار كتقول ما عرفتش شحال شحنتي لي، راه فرشك علي عمر. واصلا راه باين هذاك عابوت كدير ولا ما عرف شنو كدير وصافي. انت راه كذاب اخويا. بلاتي عاد نشوفوا الناس كيقولوا في الكومونتيرات. وانا نستعرف ان الغلطة هذه ما تجيش، سامحوني الناس الكل. سلام. سير اخويا ما تسبك. عدد محبين ماليكوس كون غامتي حسن. الله الا خويا انت ناضي. كون غير ويا صاحبي راه لا حشومه تكون تلعب بالموت. والله اني كنت بدي ابكي. ارجوك يشحن لي اخويا، ارجوك اخويا واخويا. راه باينة شي دري صغير الصح. واش هذا؟ بلاتي شو شحال عنده هذا؟ شحال هذا يشحن لك؟ بلاتي نحيدولو الدراري فون. والله ينعل شو الدراري صحابي الدايش راني مابوني يعني. شكرا لكل الاشخاص الذي قدموا التعزية هذه. خويا شنايا مقطع كامل على اليوتيوب ماليكوس تيفي تم خطف المطور ماليكوس. هديت ال Fire Pass الاول للمتابع. انت صاحبي هاي يلا كان قال بلي راه تقطعت له يدو، دابا كيقول لك راه باش نسميتو. اخويا نشوفوا الزمر هذا شنو هاد السطور. من جميع عدم الدخول الى اللعبة من الساعة 6 حتى إلى الساعة 7 تونس والجزائر. نعمل من أجل تحسين جودة الإنترنت serveur مينا. السلام عليكم الناس الكل، معكم سير نسبك مليكوس. أنا راني حي. سير تموت.